أكدت زوجة المبرمج الفلسطيني السوري باسل خرطبيل الصفدي إعدام النظام لزوجها المعتقل باسل، وذلك بعد أن تم نقله من سجن عدرا في دمشق بتاريخ 3 تشرين الأول أكتوبر عام 2015. الصفدي من مواليد 1981 وهو خبير برمجيات كمبيوتر، ساهم في العديد من المشاريع التقنية والإبداعية، وقامت مخابرات النظام السوري باعتقاله كغيره من الناشطين في 15 من مارس عام 2012. كشفت الشبكة السورية لحقوق الإنسان في تقريرها السنوي لمساندة ضحايا التعذيب حصيلة الوفيات تحت التعذيب في سوريا منذ مارس عام 2011 حتى يونيو 2017، حيث بلغ عدد قتلى التعذيب 13,029 شخصا، بينهم 164 طفلا و57 سيدة. قتلت قوات الأسد منهم 12,920 شخصا، بينهم 161 طفلا و41 سيدة، بينما قتلت قوات الإدارة الذاتية 26 طفلا بينهم 26 شخصا بينهم طفل وسيدتان. وقتل تنظيم داعش 30 شخصا بينهم طفل و13 سيدة أو 13 سيدة، فيما قتلت هيئة تحرير الشام 17 شخصا، وقتلت فصائل من المعارضة المسلحة 30 شخصا بينهم طفل وسيدة. انضم إلينا من اسطنبول وائل سعد، شاعر ومعتقل سابق وصديق باسل خرطبيل الملقب بالصفدي. أهلا بك سيد وائل. بداية يعني هل لك أن تضعنا في صورة ما حدث وقصة باسل، كونه تعذر لنا استضافة زوجته؟ ما هي تفاصيل اعتقاله ومقتله؟ مساء الخير. باسل خرطبيل أو باسل الصفدي كما كان معروفا اعتقل ب 2012. نعم. اعتقلته المخابرات العسكرية. نعم. بقي بالفرع 248 حوالي 8 أشهر. نعم. بعدين تحول لسجن صيدنايا العسكري. بعد سجن صيدنايا إلى سجن عدرا. بعد سجن عدرا إلى سجن صيدنايا، ومن صيدنايا إلى عدرا. تعرفت على باسل بالشهر السابع من عام 2013 بسجن عدرا. قضينا حوالي 2 و3 أشهر مع بعض إلى أن تم اقتياده إلى جهة غير معروفة في 23/10/2015. نعم. طيب هلا كيف كيف عرفت زوجة باسل انه تم تصفيته وقتله؟ عندك معلومات عن هذا الموضوع؟ أنا شخصيا ما عندي معلومات، ولكن يعني بطبيعة اللي كان متوافر داخل السجن أنه أي شخص بتيجي الشرطة العسكرية بتاخده من سجن عدرا وهو بمحاكمته ميدانية، للأسف أغلب الظن أنه يتم إعدامه. طيب يعني وائل مبرمج كمبيوتر، لماذا تم اعتقاله؟ شو التهم اللي اتهم بها؟ في شغلة لازم الناس تعرفها، أنه باسل هو كان من الأشخاص اللي اخترقوا موقع نتنياهو. باسل هو فلسطيني سوري. باسل من أشد المدافعين عن القضية الفلسطينية، ومن نعم. أشد الناس مشاركة بالثورة السورية. النظام السوري الفاشل، أي شخص بيشوف إسرائيل ونظام الأسد بنفس الخطورة فهذا خطر على النظام السوري. فورا يتم اعتقاله للأسف، يعني أو تصفيته يعني. طيب أنت يعني معتقل سابق أيضا وتم اعتقالك وخرجت من السجن، هل لك أن تحدثنا عن تجربتك وما يحدث مع المعتقلين؟ يعني عندما يتم تصفية هذا المعتقل، هل تتم تصفيته لأنه تم التحقيق معه ويعني انتهى المراد من اعتقاله، أم كونه عبء على السلطات؟ ما الذي يحدث معكم؟ لا يوجد معايير لدى النظام السوري.
في تهم جاهزة دائما بالمحاكم الميدانية. التهم تتراوح بين الخيانة العظمى للتجسس لقتل شخص يعني تهم مطاطة جدا يعني. نعم. في عندك محكمة قضايا الإرهاب كمان تهم مطاطة من تمويل أعمال إرهابية لارتكاب أعمال إرهابية. دائما الضبط الأمني بيتم اعتماده بالمحكمة، والنظام بيحاكم على أساس الاعترافات اللي تنتزع من المعتقل داخل الفرع الأمني تحت التعذيب الشديد جدا جدا يعني. نعم. الذي لا يحتمل يعني. يعني قصة باسل ربما هي مثال ينسحب على العديد من الأشخاص الذين تم اعتقالهم رجالا ونساء وشيوخا وأطفالا. كما ذكرنا الشبكة السورية لحقوق الإنسان كشفت في تقريرها السنوي أن يعني أكثر من 13,000 شخص قضوا تحت التعذيب، من بينهم أطفال ونساء بين عامي 2011 و2017. صحيح. يعني صحيح. ما هي الأساليب التي يتبعها النظام في تعذيب هؤلاء، وهل يفرق بين طفل وسيدة وكهل وشاب؟ إطلاقا النظام لا يفرق أبدا بين طفل وبين شاب، بين مسن أو سيدة. أنا لما كنت بالغرفة بفرع فلسطين كان في عنا يعني كنا 120 شخص داخل الغرفة. نعم. طبعا الفرع مقسم إلى غرف يوضع فيها المعتقلين بظروف سيئة جدا، يعني حتى كل 3 أيام لحتى ننام. نعم. 5 أو 6 ساعات كل يوم كان يطلع من عنا شخص إلى 5 أشخاص متوفين بسبب ظرف الاعتقال أو التعذيب. باسل ضل بهي المرحلة حوالي 8 أشهر تقريبا. نعم. غير الحبس الانفرادي اللي تعرض له أيضا. ما في أي معايير عند النظام السوري. حتى هي الأرقام 13,000 أنا أجزم أنه الأرقام أعلى بكثير من ربما هذه الأرقام التي يعني كانت موثقة لديهم. نعم. أنا أشكرك وائل سعد الدين الشاعر صحيح. والمعتقل السابق وصديق باسل خرطبيل الملقب بالصفدي، كنت معنا مباشرة من اسطنبول.